في اللحظة التي يعتلي فيها السلطان العرش، يبدأ العد التنازلي لنهاية مأساوية تليق بما فعله من أجل تولي السلطة. ملخص كتاب دم المماليك، تأليف وليد فكري، بصوت أسعد خليفة. كان السلطان عز الدين أيبك ينتفض داخل حمام الجناح السلطاني في قلعة القاهرة، محاولا إبعاد ذراع الخصي الملتفة على عنقه، وثب 4 خصيان آخرين عليه. نظر السلطان إلى زوجته شجرة الدر محاولا استعطافها، كانت تنوي التراجع عن قتله، لكن محسن الجوجري أحد الخصيان اعترض وقال: إن لم يقتلوه فإنه لن يبقيهم ولن يبقيها على قيد الحياة. فأجهز الخصيان على السلطان أيبك، وانكشف أمر شجرة الدر، فقبض مماليك السلطان عليها وجروها إلى أرملته الأولى التي أذاقتها العذاب حتى ماتت ضربا بالقباقيب، أي الأحذية الخشبية. وهكذا شهد الحمام مقتل أول حاكمين للدولة المملوكية. كانت هذه الحادثة فاتحة نشوء دولة ظلت دم قوامها على مدى 250 عاما، القوي فيها من يقتل سلطانه، فمتى ضعف أكله غيره ليكون سلطانا على جثته. لم يسلم ولا سلطان مملوكي واحد من هذه الدورة الدموية، حتى كان القتل أو شبهة القتل النهاية الحتمية لكل حكام مصر في تلك الفترة. فما قصة المماليك، وكيف ولماذا سادت المؤامرات والدسائس في عهدهم، وما هي قصص النهايات الدموية لسلاطينهم؟ الفصل الأول: كيف قتل بيبرس السلطان قطز، ثم مات هو بكأس مسمومة. بعد مقتل شجرة الدر وأيبك، تولى الطفل علي بن أيبك السلطنة، لكن الحاكم الفعلي كان قائد جيشه قطز، وهو من نصب عليا سلطانا رغم صغر سنه. وهذا يشير إلى احتمالية تورط قطز في التخلص من أيبك وشجرة الدر سويا في ضربة واحدة. سارت الأحداث، وعزل قطز علي بن أيبك بحجة زحف التتار إلى مصر، وفي يوم جمعة في أكتوبر عام 1260 ميلادية كان السلطان قطز عائدا من نصر عظيم بعد أن هزم قوة عسكرية عاتية لم يتمكن أحد من هزيمتها حتى تلك اللحظة سواه، وكان منتشيا لإنقاذه الدولة الإسلامية بانتصاره على التتار في معركة عين جالوت. كان كبير عساكر السلطات في انتظاره في منطقة الصالحية على مشارف مصر، ووصل الأميران بيبرس وقلاوون ورفاقهما دون السلطان. ساد التوتر والصمت حتى كسره بيبرس بقوله: السلطان مات. فانتفض حرس السلطان، لكن كبير العساكر أسكته، وظل ينظر إلى بيبرس بنظرة باردة وسأل: أيكم قتله؟ فرد بيبرس بهدوء: أنا. ابتسم كبير العساكر وكأنه لم يتلق نبأ اغتيال قطز بطل المسلمين وقاهر التتار، ثم قال لبيبرس: اجلس على عرش السلطنة مكانه. وأشار إلى الخيمة التي كانت مجهزة لاستقبال السلطان. كانت هذه اللحظة الفارقة تثبيتا لسنة دامت 250 عاما: الحكم لمن غلب. وهكذا تربع بيبرس على العرش، ولكن مصيره لم يختلف كثيرا عن سابقيه. بيبرس الذي لم تنل منه جحافل المغول ولا فرسان الفرنجة ولا مؤامرات الأمراء المماليك، نال منه الإسهال المزمن. تناول كأس شراب مسمومة كانت معدة لأحد معارضيه ليتخلص منه، فأصيب بالإسهال المزمن الذي قضى عليه. لكن هناك من يشكك في هذه الرواية ويقول إن هناك من خلط الكؤوس لبيبرس وتعمد قتله. على أي حال، انتقل الحكم من بعده إلى أسرة آل قلاوون الذي اشترك في المؤامرة على قطز. فهل يمكن لهذه الأسرة أن تفلت من المصير الذي لحق بسلاطين الدولة السابقين؟ الفصل الثاني: حكم آل قلاوون واستمرار النهايات الدامية. تعد أسرة قلاوون أول أسرة حاكمة في الدولة المملوكية، وقد قدم سلاطينها أكثر مما قدمه سابقوهم قربانا لكرسي العرش. وكان أولهم الأشرف خليل بن قلاوون المتهم بقتل أخيه الذي كان وليا للعهد،
وإثر موت ولي العهد تولى خليل السلطة خلفا لأبيه قلاوون. كان السلطان خليل متقلب الأهواء والآراء، يتخذ القرار ثم يتراجع عنه حسب هواه. قتل خصمه الأمير طرنطاي وصادر أمواله، ثم تراجع عندما رأى حالة ابنه المزرية ورد له كل أمواله. ثم أوشك على قتل الأمير حسام الدين لاجين، ثم عفى عنه في اللحظات الأخيرة. وتدور الأيام ويقتله لاجين شر قتله بعد تآمر بيدر نائب السلطان معه عندما كانوا في رحلة صيد. كان بيدر يطمح للسلطة، لكن مماليك السلطان خليل وأنصاره قتلوه، وسادت فترة اضطرابات. ثم عزل ابن السلطان القتيل، وأخيرا أصبح لاجين السلطان الجديد وحظي بحب الشعب، لكنه وقع فريسة غضب الأمراء عليه، وراح ضحية مؤامرة دبرها له الأميران كورجي وطغجي، فقتل في قصره. وآلت الأمور إلى بيبرس الجشنكير، لكنه لم يلبث في الحكم طويلا، وطرد من الحكم بزفة من الشعب، ثم ألقي القبض عليه وعذب حتى الموت. بعد ذلك جلس على العرش الشهواني المنصور أبو بكر محمد بن قلاوون، فخلعه الأمراء وقتلوه، ثم جاءوا بأخيه الطفل كوجك وولوه السلطة، فكان واجهة لهم وألعوبة بأيديهم، ثم خلعوه وقتلوه هو الآخر. ونتج عن صراعهم تولي السفيه الناصر أحمد الحكم، فلم يكف عن العربدة والسكر ومرافقة الأوباش، فانقلب عليه الأمراء ولم يجد أمامه إلا الهروب خارج البلاد، غير أنهم لم يتركوه حتى نالوا منه وقتلوه. ولما أراد الأمراء عزله هرب بأموال البلاد وخزائنها إلى الكرك في الأردن، وأخذ يقاتلهم حتى نفدت أمواله، وانفض عنه من حوله ليتمكن منه الأمراء ويقتلوه. مع هذا لم ينقطع مسلسل القتل مع تولي أسرة قلاوون الحكم، ورغم ذلك لم يتعظ ما تبقى من سلاطين المماليك، ولم يتيسر لأحدهم تحاشي المصير المحتوم. اقتباس ومثير للدهشة لو عرفنا أن هذا العصر رغم طول وشراسة صراعاته وأزماته الداخلية الخارجية شهد قوة للدولة وفترات غير بسيطة من الازدهار. الفصل الثالث: أبناء قلاوون قتلة السلاطين. استمرت أسرة آل قلاوون في الحكم، غير أنهم لم يتعظوا من نهايات سابقيهم، ومنهم السلطان الكامل شعبان الذي أذاق الشعب من الذل والمهانة حتى انقلب عليه الأمراء وخلعوه، ثم حبسوه في القلعة وقتلوه. وهذا هو المظفر حاجي سفاح الأمراء الذي كان موغلا في اللهو والشراب، متقلبا بين أحضان الجواري مرافقا للحرافيش. ولما غضب الأمراء عليه استدرجهم الواحد تلو الآخر ونصب لهم الكمائن، ثم قتلهم حتى بلغ عدد القتلى من أمراء أبيه 12 أميرا، وقبل أن يتخلص من البقية سبقوه وقتلوه. أما السلطان الأشرف شعبان فكان النحس رفيقه، إذ ضربت مصر في عهده مجاعة طاحنة تزامنت معها موجة ضارية من وباء الموت الأسود، كما اجتاح القبارصة الإسكندرية وقتلوا من أهلها 20,000 شهيد. وحاول السلطان الأشرف الهروب من تمرد الأمراء عليه، لكنهم لم يمنعوه فرصة للنجاة، فقبضوا عليه وقتلوه، ليجلس بعد ذلك السلطان حاجي على العرش، فكان يسكر حتى ينهال على الخدم والجواري بالضرب، وبسبب إفراطه في الشراب مات السلطان مشلولا، لينتهي معه عصر المماليك الترك ويبدأ حكم المماليك الجراكسة. ورغم تغير سلالات السلاطين إلا أن النهايات المأساوية استمرت كما سترى في الفصل الآتي. الفصل الرابع: الناصر فرج بن برقوق، عصر الدم. علم السلطان برقوق موطن الداء فسعى إلى استئصاله، ورغم صغر سنه إلا أنه أدرك أن الأمراء المماليك وراء قتل السلاطين، فسعى إلى التخلص من مماليك أبيه، ولكنه لم يجد أمامه بدا من استبدالهم بآخرين موالين له. لكن ذلك لم يكن بالأمر الهين، فبعد معركة ضارية بين السلطان والأمراء كان النصر حليفه، وفر الأمراء إلى الشام. شخصية تواقة للدم مثل فرج لم يكن لها أن تتوقف عند هذا الحد، فقد اجتاح الشام بحملة رهيبة، ولم يعد إلى القاهرة إلا بعد أن أسر كل الأمراء الهاربين، ثم أدار بحقهم مذبحة دامية، وبذلك تيسر له استبدالهم بآخرين موالين له.
ومنذ تلك اللحظة انشغل السلطان بتوطيد ملكه، فعاد صراع الأمراء بشكل أكثر فوضوية، يقتلون بعضهم ثم يصعد المنتصر القلعة ويعلن الولاء للسلطان فرج. وفي حادثة نادرة اختفى السلطان برقوق، ولم يجد المماليك بدا من تولية الحكم لأخيه، معتقدين أن برقوق قد مات، ولكنه عاد إليهم لينتقم من فرج بأخيه في السجن ثم قتله. وكذلك فعل بالمماليك الذين ولوا أخيه السلطنة في غيابه، إذ دبر لهم حفلات قتل دامية لم تنقطع، حتى إنه قتل في ليلة واحدة 100 مملوك. ظل برقوق مسيطرا على المماليك والدولة، ولكنه عندما هزم ضاع منه كل شيء، وانقلب عليه المماليك وقتلوه، وهكذا ضاع السلطان برقوق كما ضاع سابقوه. على الرغم من سيطرته على المماليك إلا أنه لم يأمن غدرهم، فهل يأمن لاحقوه عرش البلاد؟ هذا ما سنوضحه في الفصل الآتي. اقتباس: والقارئ للتاريخ المملوكي يلاحظ أن تلك النهايات الدامية لعهود كثير من سلاطينه كانت بمثابة القاعدة، بينما كانت النهايات الهادئة هي الاستثناء. الفصل الخامس: محمد بن قايتباي، القتل والتعذيب على سبيل التسلية. جاء إلى الحكم السلطان قايتباي بعد 16 سلطانا خلعهم أمراء المماليك. بدأ محمد بن قايتباي حكمه باستكمال رحلة الدم التي لم تتوقف أبدا في العصر المملوكي، لكنها هذه المرة موجهة إلى الشعب، فعمل على ضرب الناس وقتلهم وكأنه يتسلى بمتعة التعذيب. فلم يكتفي بقطع الآذان والأيدي والأرجل في السجون، بل امتد به الجنون، فكان يخرج ليلا لصيد الناس من الشوارع ثم يصطحبهم إلى القصر، وهناك يبدأ حفل التعذيب اليومي. وبعد الشعب استفحل الأمر وطال الأمراء، ففرض عليهم أتاوات لصالح مماليكه المقربين، وأفرج عن بعض الأمراء المتمردين. وإذا كان الشعب عاجزا عن نيل حقه، فإن الأمراء المماليك ليسوا عجزة كعامة الشعب، وبمجرد أن مستهم أضرار قراراته المجنونة لم يتوانوا في التخلص منه، قتلوه وتركوه جثة ممزقة الرأس عقابا له على جرائمه. ودفن محمد بن قايتباي دون أن يصلى عليه. ولم يجد المماليك أمامهم بعد سلسلة صراعات على العرش إلا قانصو الغوري، أسندوا له الحكم فأبى، وما كان ليقبله وهو يعرف أن نهايته لن تكون أفضل من سابقيه. وإزاء إلحاح الأمراء وافق قانصو الغوري، ولكنه اشترط عليهم إيقاف تدفق دماء سلاطين المماليك، فإن أرادوا عزله لا يقتلوه ولا يسجنوه، بل يصرفونه صرفا جميلا. فهل ينجح السلطان الجديد في تلافي مصير سابقيه؟ لنرى معا ما سيحدث. الفصل السادس: قانصو الغوري، طومان باي وسقوط الدولة. نجح قانصو الغوري في الإفلات من سيوف أمراء المماليك، ولكن القدر شاء أن تكون نهاية دولة المماليك على يديه. ففي عهده هاجم العثمانيون بقيادة سليم الأول مصر، وأثناء معركة مرج دابق في الشام سقط السلطان الغوري من على حصانه ولم يعثر له على أثر، لينتقل الحكم من بعده إلى آخر سلاطين المماليك طومان باي، الذي أدرك أن الأمراء المماليك لم يعد لهم قوة كسابق عهدهم. حاول طومان باي توحيدهم والتصدي للعثمانيين، فكون جيشا حاول به صد الاحتلال العثماني، غير أنه لم ينجح في ذلك، وانهزم جيشه في الريدانية، ووقعت البلاد تحت احتلال غاشم نهب خيراتها واستباح حرماتها وقتل الآلاف من أهلها. اضطر طومان باي إلى الهروب، فلجأ إلى صديقه الشيخ حسن بن مرعي، شيخ أحد العربان الذي أقسم على المصحف 7 مرات أنه لن يخونه. وبدأ طومان باي يفكر في سبيل للمقاومة المسلحة ضد الغزاة، ولكنه أفاق على تجريدة عثمانية اقتحمت عليه المكان، فوقع البطل أسيرا لخيانة من حسب فيه أنه يحفظ آداب الضيافة وإغاثة الملهوف. وقد خان ابن مرعي المصحف الذي أقسم عليه قبل أن يخون طومان باي، فجيء بطومان باي إلى السلطان العثماني سليم الأول، الذي أمر بقطع رأسه وتعليقها على باب زويلة. وهكذا انتهى مسلسل الدم الذي لم ينقطع منذ أول سلاطين المماليك وحتى آخرهم. فقرة بارزة من الكتاب: الغالبية العظمى من المماليك كانت من أصول قوقازية أو تركية أو روسية أو تترية،
تحكمها جميعا ثقافة الحكم القبلي القائم على قدرة الفرد على الوثوب إلى الحكم والسيطرة عليه بطرق غالبا ما تكون دموية وحشية. فكان تبنيهم لمبدأ الحكم لمن غلب، والمبدأ الثاني المترتب عليه الحاكم إما في القصر أو في القبر، بمثابة التبني لتقاليدهم القديمة وتصديرها لنظام الحكم في دولتهم. الخاتمة: كان بلوغ العرش في عصر المماليك لا يعرف إلا لغة الدم، فلا يمكن لسلطان أن يعتلي العرش إلا إذا كان قاتلا يجيد تدبير المؤامرات وينجح في تنفيذ الانقلابات والاغتيالات. لذلك امتد في تلك الدولة خيط من الدم لم ينقطع على مدار 2.5 قرن من الزمان، وكان قصر الحكم شاهدا على نهايات دامية لكثير من السلاطين الذين سقطوا ضحايا لصراعات وحشية على العرش. كان أولهم أيبك وشجرة الدر، وآخرهم الشهيد طومان باي. والكتاب يحفل بالقصص التفصيلية لتلك النهايات الدموية لسلاطين المماليك، ويذكرها بأسلوب قصصي ودرامي شيق، مع ذكر السياقات التاريخية لتلك الأحداث والمؤامرات والدسائس المتشابكة معها.